السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل حلوى جميلة جدا كل الناس بتحبها، بالذات الناس كبار السن. الله يرحمها حماتي كانت بتحب الوصفة دي قوي، وانا بهديها لها لانها كانت بتحبها فعلا وكانت بتحب الحاجة دي اعملها لها. يا ريت تنال اعجابكم، وتعالوا كده نشوف هنقطع ازاي، وهوريلكم ازاي طعمها وشكلها جميل جدا. والسمك بتاع الجيلي اللي انا عملته النهارده، نبدأ نقطع قطعة كده. بسم الله. ما اجي اقطع لازم امسح السكينة عشان ما تعملش اي علامة. هبدأ ان انا اشيل كده القطاعة. بسم الله. بعد ما قطعنا قطعة من كيكة الفراولة والجيلي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، يا ريت تنال اعجابكم. نشوف كده بالمعلقة، هنقطع قطعة كده بايدينا كده بالمعلقة ونشوف شكلها عامل ازاي. شوفوا الكيكة هشة جدا ورطبة وطرية جدا زي ما انتوا شايفين كده. لو عجبكم الفيديو النهارده يا ريت تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا اشتراك عشان يوصلكم كل ما هو جديد. معايا مقادير الكيك بتاعي، معايا بيضايه، معايا كوبايه دقيق، معايا نص كوبايه لبن حليب، معايا نص كوبايه سكر، معايا معلقه صغيره خل، معايا ربع كوبايه زيت ذره، معايا فانيليا، وفي رشه ملح انا حطيتها على الدقيق، رشه بسيطه جدا. هبدا ان انا اضرب البيض. احط البيض كده، احط البيضه الاول، هنزل عليها السكر، هدوب السكر مع البيض كده. لحد ما البيض معايا يفتح لونه، هبدأ أضيف الفانيليا. أضيف ربع معلقة صغيرة فانيليا سايلة، أحط معلقة الخل الصغيرة وهصغرها في الخل كده، بقلبهم مع بعض. احط الزيت، انزل بالزيت ربع كوبايه زيت، انزل بنص كوبايه اللبن. المكونات عندي لازم تكون بدرجه حراره الغرفه كلها عشان يطلع الكيك معايا طري. هدوب كل ده مع بعض كده. اول ما اتاكدت خلاص ان السكر عندي ده تماما كده في الخليط بتاعي، انا عندي هنا نسيت اقول في المقادير، عندي هنا معلقه بيكنج باودر شيف. هبدا ان انا انزلها على كوبايه الدقيق ورشه الملح واخلطهم مع بعض كده، وهبدا انزل بيها على الخليط اللي انا عملته. اتاكد تماما كده عشان ميطلعش حته عاليه حته واطيه في الكيك اهو كده. وهبدا ان انا انزل بيه مره واحده كده، ما بلغش في الخفق لحد ما الدقيق يختفي عندي في اتجاه واحد بالشكل ده كده.
عندي الخليط اتمزج مع بعضه بالشكل ده كده، امتزج كده بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. الخليط بقى انسيابي عندي كده، وعندي بايركس دهناه ماده دهنيه. هبدا انزل بالكيك بتاعي. خلاص ده كده المهمه بتاعته انتهت. هنزل كل الخليط ده عندي بالشكل ده كده. هبدأ أوزعه بالتساوي كده، وندخله الفرن على درجة حرارة 180 درجة لحد ما يستوي عندي. الكيكة طلعت عندي من الفرن زي ما انتوا شايفين كده. انا هختبرها بخلة اسنان، خلة زي ما انتوا شايفين كده. احطها في النص، لو طلعت عندي ناشفة ونضيفة ده خلاص كده الكيكة استوت عندي. اشوفها كمان الكيكة عندي طرية جدا، بتك عليها بترجع تاني اهي. هسيبها تبرد شوية تهدى وهنبدأ نكمل بقية الخطوات. الكيكة عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. هبدأ ان انا اخرمها بالخلة، اخرمها كلها بالشكل ده كده. عندي هنا معلقة كبيرة كريم جانتيه بودر، هضيف عليها نص كوباية لبن حليب، اضيفها تدريجيا كده واقلب الاول الكريمة ادوبها عشان ما تخلصش مني الكريمة. ابدأ ان انا اقلب الكريمة كده، افكها الاول. بتديني طعم جميل قوي وغني قوي للكيك وبتخلي طعمه حلو، برغم ان هو طري يعني مش محتاج ان انا اسقيه. بس انا هكتفي بس بان انا اطعمه بنص كوبايه اللبن دي بس كفايه، عشان خاطر تديني طعم احلى واطعم. انا فكيت الكريم جانتيه كده. هبدا اضيف اللبن بقيته كده، نص كوبايه اللبن بالشكل ده كده، واقلب ادوب حلو قوي الكريم جانتيه في اللبن من غير سكر طبعا عشان الكيكه عندي مسكره. وابدا اسقي بيه الكيك بتاعي. اتاكد ان هو داب تماما عشان خاطر ما يبقاش فيه اي كتل او اي تفريز عندي. هبدا انزل كده على الكيك بتاعي كده اسقي. خلاص كده انا شربت الكيك بتاعي كله، خد تماما كده. هسيبه يبرد ويهدى تماما، وبعد كده ابدا اعمل طبقه الكريمه اللي فوق الكيك. معايا مكونات الكريمه اللي هعملها على الكيك. معايا معلقه كبيره نشا، معلقه ونص كبيره نشا، معايا معلقه كبيره سكر، معايا كوبايه ونص لبن حليب، معايا فانيليا سايله. هبدأ ان انا اضيف المكونات دي كلها على البارد. هنزل ده كله كده على اللبن. رشة بسيطة فانيليا. هبدأ ان انا اقلب كل المكونات دي مع بعض على البارد، وبعد كده احطها على البوتاجاز. بدأت عندي في التماسك اهي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده الكريمة، وبدأت الفرافيل دي. ده دليل ان هي الفقاعات اللي طالعة دي دليل ان هي بدأت تستوي. اقلب فيها كده، بعد كده هنزلها من على النار، هنزلها على الكيك، اصبها على الكيك مباشر بعد ما برد. هنزل بالكريمه بتاعتي على الكيك مباشر كده زي ما انتوا شايفين كده. هعمل كده طبقه بسيطه بالشكل ده كده واساوي.
بالشكل ده، وهبدأ ادخلها التلاجة تبرد شوية، وبعد كده هنيجي نكمل طبقة الجيلي. معايا مكونات الطبقة الأخيرة اللي أنا هستخدمها في الآخر. معايا معلقتين كبار سكر، معايا 2 كوباية مية مغلية، معايا 2 باكت جيلي فراولة. هبدأ ان انا اخد السكر، انزل السكر كده عندي، وهاخد ال2 باكت جيلي كده، وهاخد المية المغلية الكوباية، بسم الله، ادي التانية. ادوب عندي الجيلي، بكوين الجيلي وكوبايتين المية المغلية مع معلقتين السكر مع بعض كده لحد ما يدوبوا تماما بالشكل ده، واسيبهم يهدوا شوية ونبدأ نعمل الخطوة الأخيرة. هنبدأ نقسم مكونات الجيلي لكوبايتين. أول كوباية هبدأ أنزلها على الخليط كده بإيديا كده بالمعلقة، عشان خاطر لو نزلتها مباشر على الكريمة دي هتعمل معايا ايه، هتفصل مني. وادخلها التلاجة تشد شوية، ما تمسكش قوي الطبقة دي، عشان خاطر هرص عليها الفراولة. وبعد كده هنيجي نكمل، هنشوف هنعمل ايه بالشكل ده كده. هبدأ بقى ايه، ان هي ما اخليهاش تجمد للنهاية، لا هخليها تكون لسه يا دوبك هتمسك، عشان اجي ارص عليها الفراولة تمسك معايا، وفي نفس الوقت عشان الفراولة تتغلف بالجيلي ما تنزلش على الحاجة بتاعتي مية بتاعتها وما تفصلش مني. هبدأ ان انا ادخل ده التلاجة يا دوبك يشد شوية، مش هتمسك قوي. الجيلي عندي بدأ ان هو يتماسك، بس ما تماسكش قوي، يعني لو حطيت عليه معلقة كده هلاقيه لسه ايه، ممكن بيطلع معايا بسهولة. انا هبدأ في الوقت دوت احط انصاف الفراولة عليه عشان تمسك معايا ما تتحركش. هبدأ ان انا ارص كده، انا عندي فراولة مقطعاها نصين كده بالشكل ده، هبدأ ان انا ارصها، هاجي من على حرف البايركس بتاعي كده وابدأ ارص كده الفراولة بالشكل ده، خدها كده بالشكل ده كده. هنحط واحدة على عكس اتجاه البايركس الفراولة كده بالشكل ده كده، عشان خاطر اقفل كل المسام اللي موجودة عندي، ميبقاش فيه مكان فيه وفيه مكان مفهوش بالشكل ده كده. هبدأ ان انا اعمل كده بنفس الشكل بالشكل ده كده. الشكل اللي انتوا شايفينه ده برضو هعمل برضو هنا العكس كده بالشكل ده كده اهو، وهفضل ارص الفراولة دي كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هخلص البايركس بتاعي بالشكل ده، واحدة عكس التانية كده بالشكل ده. هنخلص كل ده وبعد كده ندخلها التلاجة شوية تشد معايا شوية الفراولة. احطها في التلاجة، بلاش الفريزر، عشان الفريزر بيبوظ لي الكريمة وبيخليها لي بعد كده تسيل مني لو جيت اقطعها. هبدأ ان انا ادخلها التلاجة ترتاح نص ساعة، وبعد كده هرجع احط عليها الجيلي الباقي معايا. بعد ما رصينا الفراولة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده على الجيلي، على طبقة الجيلي، هدخلها التلاجة تشمع معايا شوية وقيمة ربع ساعة، وهبدأ احط الطبقة اللي هي اللي فوق منها على طول. هبدأ انزل بطبقة الجيلي الاخيرة عندي على الفراولة كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. وادخلها
هدخلها التلاجة تتجمد معايا. اول ما تدخل التلاجة تتجمد معايا كده ايه خلاص هبدأ ان انا اقدمها بعد كده. اكون انتهينا من الفيديو بتاع النهارده، الحلوى بالفراوله والجيلي والكريمه. يا ريت تنال اعجابكم، ويا ريت تتفرجوا على الفيديو للاخر عشان تشوفوا كل الوصفه من الاول للاخر. لو عجبتكم الوصفه بتاعت النهارده يا ريت تعملوا اشتراك القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لي لايك عشان يوصلكم كل ما هو جديد.